ولا يزيد فادي هانديكاب يسكت. لا خلي هذيك متكي عليه خلي عندك كيجي لك شوف مشاهدي قناه شوف تي في، اهلا وسهلا بكم بث مباشر هنا من مدينه الدار البيضاء. بالضبط حنا الان كنتواجدوا في اكاديميه نادي نجم الشباب الرياضي البيضاوي. لكل الجماهير المغربيه والبيضاويه بالخصوص كتعرف هذا النادي والحموله التاريخيه ديالو، بخصوص انه هو اول من الفرق الاولى في المدينه الدار البيضاء اللي فاز بلقب البطوله اللي كيعود سنه 1959. يحضر معنا الان السي الابراهيمي مدير اكاديميه نجم الشباب البيضاوي من اجل الحديث عن تكوين داخل النادي وكذلك طموح ديال اداره اكاديميه نجم الشباب الرياضي تجاه الدراري اللي كيترينوا عندهم. سي ابراهيمي مرحبا بك على قناه شوف تي في. مرحبا مشاهدين قناه شوف تي في، مرحبا بكم. شكرا على هذه الزياره لطاقم شوف تي في نادي نجم الشباب الرياضي البيضاوي بخصوص مدرسه كره القدم. واخا سي ابراهيمي، كيفاش كتشوف التكوين الان في المغرب؟ الحقيقه التكوين دابا يلاه بدا التكوين، الحقيقه يلاه بدات ديك لا فيفغ ديال لي زيكول دو فوتبول، ديك الحمى ديال المدارس كره القدم جميع انحاء مدن المغرب وبالخصوص في الدار البيضاء، لان ما خصناش نساو ان جميع الجمعيات اللي كاينين هما خدامين في نفس الاطار، مهما ان ما عندهمش امكانيات، ما عندهمش امكانيات ضخمه، ولكن خدامين في نفس الهدف تكوين الطفل. لان لا فورماسيون في التكوين ديال كره القدم راها تربيه، لانه كيتكون واحد المواطن اللي هو بوزيتيف، اللي هو ايجابي، واللي هو غيكون دوتي دان اسبري دو سيتويانتي دو سيفيزم qui serait très positif pour le développement du pays, qui pouvait même contribuer dans le développement du pays. بالنسبه لا فورماسيون ديال الفوتبول، باسكو نوتر سبيسياليتي فوتبول ونوتر اسبري فوتبول، وليكول اللي عندنا كون ابل اكاديمي، باسكو لو فري سونس دي تيرم اكاديمي هي يكون عندك لي كونديسيون ريكويز باش تسمى اكاديمي، يكون عندك تكلف ليهم المدرسه ديالهم، الترونسبور ديالهم، المبيت ديالهم اي تو. مي نو اون ان ايكول سو فورم داكاديمي باسكو لي زونفون سون بيان اكومبانيي بار لور بارون، عندهم دو تري تري بونز اكومبانياتور. لان التكوين الا بغيتيه ينجح خاص يكون لاكومبانيمون، المرافقه تكون دو هو نيفو، لان المرافقه هي اللي كتسهر على لو بريزون اي لافونير دو لونفون، لو بريزون دو لونفون، وهي اللي كتراقب حياته خارج مدرسه كره القدم والمسار الدراسي ديالو، لان خصو يكون ناجح اون باراليل في الدراسه وفي الكره. ما يجيش طفل او اي توت كاتيجوري يجي يتخبى وراء الكره يقول لك انا ما نقراش غادي نولي فوتبولور، هذا خطا كبير. يجي يتعلم كره نورمالمون. الفوتبول هنايا الباراسكولير كيبدا ب4 سنين، 4 سنين باش يتسانكرونيزا لونفون، تانستالا فيه واحد لا بسيكوموتريسيتي، ان ريسبي دو كادر و ان بتيت كورديناسيون، يولي يعرف لو ميليو اكستيريور، يتسوسيابيليزا شويه، يولي عنده ان كاريزما دو موند اكستيريور. من بعد بتيت ابتي ابري لي جو باراسكولير، لي كيميل دو توش، لي كيميل دو كونتاكت، لي كري، لي جيست كيل في، داك لو كور ديالو يبقى كيتفورما سبورتيفمون، كتولي عنده واحد المهم تولي عنده الجسم الرياضي، بعدا تولي عنده بوفوار دو ريسبيراتوار، بوفوار ميسكولير، تولي عنده واحد تايم في السيركيلاسيون، يولي يفهم هذا في لو ديبار. ابري دي كي يوصل 8 ans 7 ans خص تبدا لا فورماسيون ديالو افيكتيف. اون اف موان دو 9 ans خصو تبدا افيك دو فري كوتش، des coachs ماشي obligatoirement يكونوا des footballeurs, mais des coachs qui sont dotés des moyens pédagogiques et psychologiques et surtout académiques en matière de football. يكون joueur c'est bien, il a qu'un عنده une formation pédagogique et psychologique concernant le comportement de l'enfant, comment faire aimer le football, comment sauvegarder l'enfant par la ponctualité de présence et la présence de l'esprit durant l'atelier, parce que les ateliers الفوتبول الى لي زونفون n'aiment pas. L'enfant généralement يبغي كره ويلعب مع اصحابه ويكور ويطوز كره ويغوت، mais les ateliers c'est très important pour installer la coordination de l'enfant, et la coordination c'est primordial pour un joueur de football. سي ابراهيم، يعني بزاف ديال الاباء العكس عام اللي كيشوفوا هذا المستوى اللي وصلت ليه الكره وهذا المصاريف اللي ولا الاجور اللي ولا كيتقاضاو هاد اللاعبين، كيقول انا ولدي خصني ندخلو المدرسه غير باش يتعلم يكتب سميتو ويقرا، وخصني ندخلو الكره. لا، هي في الحقيقه الكره ولات ان ميتي très important. Il peut gagner plus qu'un chirurgien ou plus qu'un, ولكن
ما خصوش يخلي دو كوتي القرايه باسكو دابا سبور ايتيد دابا les études sont très importants pour plutôt les études sont très importants pour n'importe quel sport pas seulement le football d'accord parce que يقدر يوصل à un certain âge تلقى les blessures تلقى des incidents imprévus وما ينجحش في الكره شنو غيمشي يدير دونك خصو ينجح في القرايه ديالو il doit pas abandonner son parcours scolaire بالعكس حنا généralement les joueurs chez nous les enfants qui sont chez nous ils sont très réussis en sport اللي كيقراو في القرايه très réussis et vice versa الا كان كيقرا مزيان راه غادي يلعب مزيان ما كيقرا مزيان ما غاديش يلعب مزيان باسكو le sport c'est aussi une concentration c'est aussi l'écoute c'est aussi le respect de tous les cycles de l'atelier de tout le parcours des ateliers donc اللي كيسمع في القسم راه كيسمع في l'atelier de formation ديال كرة القدم علاش خاطر à partir de 9 ans خاصو normalement في المغرب على حسب لو نيفو اللي غاديين به خاصو à 17 ans 18 ans تكون عنده فرقه ديالو تكون عنده فرقه بروفيسيونيل يلعب فيها انا ما كنقولكش تقدر تكون اماتور مي تكون عنده فرقه فين غيدخل يلعب فيها بونكتييرمون ماشي نولي تريني راه من 9 ans à 19 ans ولا à 18 ans راه 9 ans de formation on va pas la jeter à la poubelle راه شحال من لاعب كنشوفوا كيتريني 9 سنين وكنلقاه في الزنقه مسكين مارجيناليزي ولا كنلقاه يدور يقلب فين يلعب عرفتي بيريود دي تيست كيجيو عندنا الاف الاطفال يدوزوا لي تيست الاف وسام في دي شاغران انا كنتالم كنشوف الدراري كيدوزوا لي تيست نورمالمون هادو يدوز تتبريز par les associations de proximité اي جماعه اي مقاطعه اي تعاون الجمعيات اللي كاينين تماك لان هذوك لي كوتش خاص اللي يخلصهم وخاصهم لي تيران دو بروكسيميتي يتستغلوا اولا pour la formation des jeunes parce que quand tu formes un sportif كتفورمي ان مواطن وهذاك المواطن يكون منتج للبلاد ما يكونش نيجاتيف ما يكونش سلبي غادي يساهم في تطوير البلاد غادي يساهم على ليماج دي زوروبيان على ليماج دي جابوني دي شينوا دي كوريان اي دي روس هاد الناس طلعوا بالرياضه الرياضه سي لا سانتيتي ديسبري الا كنا كنهمشوا الرياضه والدراسه ديجا كاتاستروفيك او نيفو دي زيكول بيبليك هاد لونفون كيفاش يطلع ما يعرف بلادو ما يعرف على نيجاتيفيتي راه واعره كونت لي زونفون بيرد ليسبوار دو فيفر une très belle vie avec une dignité بكرامه وكل شيء راه يتهمش يمشي لو موند دو لا كريميناليتي يمشي للاكستريميزم يمشي للانتيغريزم يمشي لشي حوايج لا يحمد عقباها donc l'enfant on doit le protéger à partir de sa naissance في le quartier ديالو نسويفيوه في le quartier كيخرج le quartier parce que les quartiers pavillonnaires les quartiers populaires راك عارف موالين الديتاي موالين هادي donc l'enfant راه يشوف dès l'éducation, il va l'aspirer, il va aspirer un certain comportement à partir de l'environnement où il vit. هو يكون عنده plafond إلا وصل غير sécurité ولا وصل يبيع غير détail على plafond. Par contre, il doit avoir des ambitions de devenir une grande personne ou un grand star football ou artistique ou شي حاجة. Donc le sport, il est là pour créer un certain équilibre chez l'enfant. Quel que soit le sport, mais nous, du moment qu'on fait le football, كنقول لك اللي عنده شي ولد مولا 4 سنين 5 سنين وعنده شي جمعية حداه à côté, il ne doit pas chercher les noms. Les grands noms, c'est pour les seniors. Le Raja, Wydad, le FIS, le Phare, le MCO, le Mur de Fès et tout ça. Des grands clubs. Je sais que c'est des grands clubs, une histoire, et même les 3 jeunes sportifs, c'est un grand club. Mais il faut chercher la proximité et la facilité d'accès. باش يوصل في الساعة ويدرب ولده ويقابله ويحضيه يديه ويجيبه ما يخليش لاكومبانيمون. Et les coachs, ils font leur travail. Parce qu'un coach, ما نحقروش لي كوتش نقول هذا راه ديال الجمعيه ils ont les mêmes ateliers اللي كاينين في لي غران زيكول en Europe les ateliers دابا كاين دابا الحمد لله كاين لي ريزو كاين لي مويان تكنولوجيك كاين ديجيتال pour prendre des cours de partout نقدر ندير لك دابا لي كور ديال لي زونفون دو ريال مدريد ici c'est très facile شدوا نديروا داير mais les ateliers sont parfaits les ateliers les exercices ديال الفوتبول pour les enfants sont partout à travers le monde ce qui change هي l'infrastructure هي le cadre et surtout la mentalité parce que la mentalité est très importante. إذا كان الولد عاطينو القيمة ويرجعوه يثيق في راسو و il est autonome de prise de décision هنا هذاك ما تخافش عليه في لافونير. Il va être créatif, il va être un grand joueur اللي ما بقاش نسلو نقلبوا حنا بكري ما كناش كنجيبوا اللعاب. nous sommes des Africains. Nous sommes des Africains. حنا ماشي درت لي سيف صغار يجيو يلعبوا عندنا. Mais nous avons 40 millions de Marocains. On n'arrive pas à créer l'autosuffisance au niveau du joueur. C'est malheureux. C'est malheureux. Donc, à mon avis, ma proposition, la fédération marocaine, elle a déjà beaucoup fait, la fédération, elle a dépensé beaucoup d'argent pour le football, même pour la formation et tout ça.
تكون واحد الكوميتي دو سويفي دو كونترول ان كوميتي دو سويفي دو كونترول على اميابل با ريبريسيف ماشي غادي يقمع ولا غيدير يفا فاغ دي تور دوريزون كاين هنا في العصبه كاين هنايا في العصبه كاين الناس اللي كيشوفوا عارفين لي زيكول اللي خدامين عارفين les clubs qui sont officialisés, qui sont subventionnés par la fédération pour former les jeunes doivent être contrôlés pour nous donner un bilan. Combien de joueurs ils ont produit, combien de joueurs de toutes les catégories, U13, U14, U15, U17, U19. Avec ce bilan, comment on va les tester? On va les ramener vers l'équipe nationale ou vers le centre, même si c'est pour les tester. S'il y a vraiment des produits, c'est que ces écoles travaillent. Il y a de la production. Mais il y a des écoles où financiers, personne ne... Il n'y a pas de production. Quand je fais l'équipe senior, mais puis avec les enfants de l'école, mais ça fait mal quand même. Ça fait mal. فين كاين الخلل؟ فين كاين الخلل؟ الخلل ما كاينش في البريزيدون، الناس كيمشيو لي بريزيدون، ماشي الخلل. L'entourage. Et l'entourage et ceux qui sont en bas qui gèrent, ceux qui accueillent l'humain. Nous avons besoin de l'humain qui comprend l'humain. ابراهيم يعني الجميل في الكلام ديالك واللي العديد من المشاهدين قناه الشباب يتفاعلوا معاه فاي اب كيبغي يقيد ولده في المدرسه فهو اول حاجه كيسول على الثمن وكيقلب على بيان سور اللي يقلب من الثمن لكن انت قلتي واحد الكلمه واللي تفاعلوا معها بعض المشاهدين قلتي لهم ان يمكن الدري في اي جمعيه قريبه ليه بوسيبل لان لو ميم اتولي بقاش يقلب على السميه الوقت اللي غادي يدير ان نو يولي ان جوور يمشي يتيستي في ان كلوب دابا نعطيك واحد ليكزومبل كاين دي جوور من يو 13 حتى اليو 19 كيلعبوا في دي غران كلوب كيوصل سينيور كتلقاه بيغ ديما كيلعبش كره ابوندونا علاش اسكو سو سون لي كاليتي ولا سي ليكول كي نا با ترافاي شنو المشكل اللي دون لا تيت تو اي دون لا تيت سي لونفون durant la formation ديال الفوتبول علموه يتيق في راسو عنده لوتونومي دي جيستيون لوتونومي دو بريز دو ديسيزيون يمشي لاي فرقه ويدير انت سينجح فيه لان مونتالمون الي ليبيري ني با روتيني يقول لك ضروري نلعب في ديك الفرقه ولا نو لو فوتبول الي انترناسيونال لو فوتبول n'a pas de nationalité n'a pas de religion n'a pas d'appartenance le football il appartient à toute l'humanité de l'univers فين ما مشى يلعب مشى جمعيه لقى فيها كوتش هذوك لي كور لي زاتولي كيديروا في ديك الجمعيه اللي حدا الدار ان بتي تيران ا 5 سي سيفيزون بور ان انفون دو 7 ans 5 ans ليسونسيال يخرج من الدار يخرج من 4 مور يخرج من لي طابلات ويخرج من لي بورطابل ويخرج من داكشي يخرج يلعب يخرج يغوت يخرج يهضر يخرج يدير لي زامي يخرج يدير شي حوايج كيون فيزيك كي سون فيزيك اي مون طون كي خصك تعرف واحد القضيه حنا عندنا هنا في ليطوال انا جو نفي با الماركتينغ جو في با لا بيبليسيتي اون نو في جامي دو لا بيبليسيتي parce que la meilleure publicité il y a le travail quand on fait un bon travail tout le monde tient parce que quand tu fais un travail honnêtement avec intégrité et avec le vrai savoir la communication un enfant يجي عندك هنا autiste début d'autisme à 7 ans 5 ans يقدر يتعالج بالفوتبول parce que l'autisme c'est quoi c'est la stéréotypie que l'enfant يعاود la même chose il arrive mal à s'intégrer dans la société mais le football il arrive à le socialiser en grande partie à le faire parler il n'a pas besoin d'orthophoniste يتعلم يهضر مع الدراري يغوت مع الدراري وسط الكره يتعلم يجري مع الدراري يتعلم يدير لي جيست مع الدراري il va s'intégrer avec les enfants on ne va pas attendre à voir un pédopsychiatre ولا هذا وبقى يدير لي séances d'orthophonie et tout ça prend du temps et l'enfant ne rencontre pas les enfants il rencontre les adultes pour le soigner mais on peut soigner un enfant par un enfant dans un milieu des enfants. Moi, je parle comme ça, je n'ai rien contre les orthophonistes ou contre les psychiatres ou les psychologues ou les pédopsychiatres. Mais je pense que les pédopsychiatres et les psychiatres et les psychologues conseillent aux parents que leur enfant doit faire du sport collectif. Parce que le sport individuel, c'est un sport d'effort individuel. Et quand les parents aiment à leur enfant, qu'il y a une grande erreur de certains parents, ils vous le disent, ما لعبوش l'équipe type, ما لعبوش هذه, non. C'est une erreur. L'enfant, il vient pour jouer premièrement. pour l'épanouissement باش يفرح باش ينشط وباش يدير لو بليزير ديالو ما تبقاش تقلب تقول لي خصو يلعب مع ليكيب ا ولا ليكيب بي ولا ليكيب سي نو لا il y a des coachs qui sont qualifiés pour علاش باش يكون un équilibre d'apprentissage il a dit un enfant très faible avec l'effort il ne va rien apprendre il va être frustré il va quitter le football donc خصك تخليه مع une catégorie équilibrée بحال التعليم فيه درجات في الابتدائي الاول الثاني هكذا c'est comme ça le football c'est la même chose. Les enfants qui sont surdoués, qui sont nés génétiquement, qui في الخلايا ديالو كيتزاد très rapide في les décisions ديالو في les gestes ديالو في les prises de décision في الجرارة هذيك لا جينيتيك لا غالب ما يقدرش يكون لي زونفون كاع بحالو بحال شتي مارادونا ولا شتي رونالدينو ولا هذا سي جينيتيك هذاك ماشي حنا اللي غادي نعلموه هذوك دي جيست انديفيديال كي لوي ابارتيان
مي لو فوتبول لا الى اللي كيجي الولد الطفل كيجي كيتعلم لي جيست بريليمينير دان فوتبول بشويه بشويه غادي وكيطلع ولكن مع عمره يكون بحال هذاك سلوي كي ني جينيتيكمون doté d'une grande vitesse, de grande rapidité, de prise de décision, de déplacement, de mots, le timing le timing. Donc les parents doivent laisser l'enfant le temps d'apprendre. Le Coran ما كتكملش في انسان كاتيجوري في U13 في بنجامين ولا بيبل ولا مينيم ولا كادي كان tout un processus حتى يوصل U20 ولا U19 U17 c'est l'enfant dans ce moment خدا واحد la maturité. La liberté et l'autonomie de prise de décision lui-même, c'est lui qui va décider. واش غادي يكمل الكره ولا ما يكملش. L'accompagnateur ديالو باه ولا اللي كيجيبو خصو يعاونو في لي ديبلاسمون يعاونو في لي فري ديالو يعاونو سي نورمال يراقب ليه النعاس ديالو ليجيان دو في ليجيان سومي ليجيان فريكونطاسيون مع من كيخرج فين كيمشي ça on va pas le ligoter mais on doit contrôler comment il se comporte à l'extérieur hors du terrain hors de la maison parce que كاين البليه برا وكاين بزاف ديال الحوايج خصو لا دوز ديال السومي خصو وعاد القرايه il doit vérifier les études donc le football c'est une science mais c'est pas une science exacte. Merci. Le football, c'est une science, mais ce n'est pas une science exacte. 1 plus 1 égale 2. Hein? Ce n'est pas une équation. C'est une science tout à fait naturelle, normale. La science, c'est-à-dire l'apprentissage avec un cumul. Un cumul. Le football, on n'en prend pas du jour au lendemain. Il faut un cumul de touches. Il faut 1 million de touches pour qu'ils puissent toucher, par exemple. Il faut avoir de la patience avec les enfants. 1 million de contrôles, les divers contrôles, soit orientés, aériens, semi-aériens, à terre et tout ça, des millions. Donc, la dose ديالو ياخذ هذه les touches ديال l'apprentissage باش يولي footballeur. Mais ce qui est génétique, il est génétique, هذاك كيساعدنا حنا كنعطيو غير les bases préliminaires كيدير la différence. Ce sont les enfants qui font la différence. وهاد les joueurs هادو كيجيو عندنا كيجيو هنايا ولكن كيطيروا بهم les grands clubs. كيجيو عندنا ما كيخليهمش يوصلوا واحد لاج اللي ياخذوا فيه لا ديسيزيون ديالهم. كيتصلوا بلي بارون ديالهم وكيتبعوا بالتليفون ياك بوكو دو بروسبكتور كيجيو عندنا كيجيو بارتو يمشيو للجمعيات سي لار ترافاي اون ني با كونتر او وحنا اون بو با شوازير على بلاص دو لونفون دو سي بارون ils ont le droit يمشيو فين بغاو حنا notre mission c'est de les former avec une éducation sportive une éducation inculquée بعدا un esprit de civisme de citoyenneté de patriotisme et l'esprit sportif. اما لونفون من يوصل à certain âge ما نقدروش حنا نقولوا تبقى مع نجم الشباب كون جاو يبقاو الدراري ديالنا ديال نجم الشباب اللي كان فورمي يبقاو في نجم الشباب كون راه نجم الشباب تلعب في القسم الوطني الاول حاليا هذا هو السؤال وتلعب الدور الطلائعي واخا سي ابراهيم هذا هو السؤال ديالنا الان يعني كنشوفوا في ظل هذا التطور الكبير في الاكاديميه ديال نجم الشباب الرياضي لكن هذا الشيء ما كنشوفوش على مستوى الفريق الاول يعني الفريق الان في الهواة بعد ما كان فريق لقيته يعني اللاعبين ديالهم اسماء معروفه اسماء كيضرب لهم مثال مثلوا الرايه كره القدم الوطنيه في مختلف المحافل الدوليه الان كنشوفوا نجم الشباب في قسم كما كنقولوا قسم المظالم. دابا لو كونسيبت دو فوتبول تبدل فهمت دابا لو فوتبول مودرن سي بلي لو فوتبول دوتروفوا بكري لونفون كان يلعب الجوار كان كيلعب بور لو مايو كيلعب لو مايو يفزك المايو ديالو واخا ما تخلصوش تفهمنا. دابا بكري راك شتي كداز هنايا بابا الله يرحمه داز اسماعيل داز عبد الرحيم داز المجاهد داز داجار دازو دو غران جوار هنايا بزاف اللي ما سميتهمش سمحوا لي. دابا اللعاب اللي غادي يلعب لك دابا يتسنى لك يلعب لك اون بتيت بريم باسكو لي مويان دابا بور فار اون ايكيب دو بروميير ديفيزيون il faut un budget en milliards ولكن حنا كنفورميو هاد الدراري باش يلعبوا ويتقام علينا ليكيب بروميير رخيصه مالوغوزمون كيما قلت لك توتالور كي كيوصلوا جينيور كي كيوصلوا باش يطعموا الفريق كيديوهم من فرق اخرين اون بو با لي زومبيشي ما كاينش واحد ما كاينش قانون اللي غادي يمنعهم ما كاينش يلاه دابا ربما خرجت واحد القرار انه ما يتنقل حتى يسيني ليه بريزيدون الانتقال ديالو. هذا العام مشاو لنا دو غران جوور هذا العام مشاو لنا دو غران جوور طالونتيو موهوبين وتعلموا مزيان والسميه ديالهم غادي دير ضجه. حاليا عندنا في ليطوال نقدروا نعاونوا ليكيب ناسيونال ديال يو 15 و يو 14 يو 13 90% ديال الكفاءه عندنا رجعوا عندنا لاكاديمي وشافوا راه عرفوا حنا اون دوموند كيجيو عندنا ويفيريفيو يشوفوا اللعابه اللي عندنا
باش يطعموا الفريق الوطني باش حتى هما يحسوا براسهم بلي كاين ان سويفي. وماشي غير حنا، راه ماشي غادي نشدوا المونوبول ديال الكره في الدار البيضاء في المغرب، كاين دوطر جمعيات وكاين دور ايكول حتى هما عندهم نفس القضيه، يدوروا على الجميع ويجمعوا واحد الفريق. ما كاينش بواك صاحبي، راه التيران مرايه، يدخل التيران يلعب يعطيني مردود ماشي نهار. لا كونتينيتي تقدر تلعب لي واحد الماتش وخدها، الا كانت عندك فورماسيون اكاديميك و تي جيري طون انرجي اي طون سافوار تي بو الي اون اني دو رونتابيليتي. الا كانت عندك واحد شويه كتلعب واحد الماتش والماتشات الاخرى هذيك سي با اون فورماسيون. لا فورماسيون كتكون واحد اللاعب اللي يعطي، اللي كيعرف يجيري راسو ديرون 90 مينيت دي ماتش، وكيعرف يجيري راسو برا، وكيعرف راسو بلي راه عنده دي ريسبونسابيلتي فيزافي دو سون ايكيب، فيزافي دو سون بيبليك، vis-à-vis de son club et vis-à-vis de son pays. كي اللاعب يكون فورمي بحال ما هكذا كيعرف المسؤوليه اللي عنده، باسكو اللاعب راه il appartient au public. اللاعب il n'appartient pas lui-même. une fois اللاعب كيتعرف كيلعب شي فرقه واخا هوات هذاك هو حتى هو راه عنده مدينه او قريه او درب او كارتي تابعو كيولي ديالهم، دونك وخصو يتحمل اللعب، لان لو فوتبول انا انغرا. لو فوتبول لا يعترف بالجميل، تعطي نتائج زوينه واحد النهار دير لا فوت راه يعايروك، راه ما ينساو داكشي اللي درتيه مزيان. لو فوتبول تري زانغرا، لا بالنسبه للمدرب ولا بالنسبه للرئيس ولا بالنسبه للاعب، واخا دير اللي دير. دونك il faut savoir gérer la colère du public. ديروا بحال النمره اللي عندك في ظهرك، النمره تي لاغيف با افوار طون نيميرو داير، دونك الا عايروك ولا داك شي حاجه ما تحاولش تشوف في ظهرك لان ما غاتشوف النمره. راه زيدان راه في وسط الماتش سي ان غران جوور، راه تصيد ضرب اللاعب وتحرموا بلا كوب دي موند كانت ديالهم. علاش؟ كون دار ذاك المعيور ديال ماتيرازي داروا في ظهره بحال النمره ديالو، كان اكاديميكمون بخي. ما نقولوش الرجله ولا نقول نو، سي اون ايرور، باسكو راك فوتبول كاينين لي بروفوكاسيون. راه في الفوتبول ما كايناش لا بوليتيس. Monsieur, passez s'il vous plaît, est-ce que je peux... Non, ça n'existe pas au football. كاين الفوتبول كاين السبان والمعيور. شي كلام اللي ما كتسمعوش، كتشوف واحد يبان لك مالك ولكن وصل التراجي حداك باش بوغ تو فريستري، باش يخلعك، باش يكري فيك لا بور، يقول لك شي كلمه اللي ما كايناش. الا كنتي في ان ايكول اللي معلموك غير ترو دو بوليتيس ما وجدوكش ما هيئوكش مونطالمون انك تسمع واحد الهضره وتسمع واحد المعيور لا ديال الجمهور ولا ديال الفريق الخصم، راه داخله في التكوين. لا فورماسيون مونطال خصها تكون، تقول لها دخل التيران وغادي يعايروك غادي يهدوك، يقول لك نحيد لك رجلك غندير لك وندير لك امك ونضرب لك هذيك. المهم تالمون دو تاغ ما نقدرش نقولهم لك، غادي يسمعهم غير. ولكن الاخر اللي كونتيه انتيليجامون يعترف انتيليجون غادي بيجيه دوفون لاربيت حتى يجيبوا في الشبكه. دونك سيت فورماسيون كاينه. حنا المغرب كنا كنتفرجوا بكري في المغرب كيدير دو تري دون ماتش وكيخسر مونطالمون مع الفراقي. علاش؟ ما كانش عندنا الفورماسيون مونطال. كانوا يربحونا توانسه، كانوا يربحونا بون سيفي با جيري ليكيب مونطالمون. ربحونا الكاميرون، ربحونا ونجوي دو تري بون ماتش، اون افي دو تري غران جوور وما كنديوش لا كوب دافريك باسكو مونطالمون سي با جيري. فهمت؟ لو شوك ايموسيونيل ما نعرفوش نجيريوه. وقعتنا غير ديرييرمون في لا كوب ديال la Coupe d'Afrique, hein? Si on était prêt mentalement, on savait gérer le match mentalement, sans pression gérer le match, on aurait même pu prendre la Coupe d'Afrique parce qu'on avait tous les éléments nécessaires. Les stars, les cadres, ils ont la Coupe d'Afrique avec de la marche, mais pas de difficultés. Donc, les écoles, je conseille aux parents, c'est une habitude, je suis désolé, même si il y a parce que لي بارون اللي كاين في شي كارتي يشوف شي جمعيه ونطلبوا من المجالس المقربه من هذه الجمعيه يعاونوهم، لانهم راه كيحيدوا عليهم الانحراف، كيحيدوا عندهم الارهاب، الاكستريميزم، الانتيغريزم، لي زاغريسيون، لا كريميناليتي. بحدك تدخل ولد الكره وعاونوا، عطيه اون توني كوم كادو، عطيه ان بالون باش يبقى يبغي البالون، يبغيك انت ويبغي داك الشيء، فهمت؟ يدخل عطيه ان سامبول اللي غادي يتبازا عليه، ماشي يلعب كره بقى تغوت عليه لعب غوت. نو، il faut pas crier contre les enfants. Les enfants يغلط تقول ليه برافو، il faut pas cesser de lui dire bravo jusqu'à la fin. واعطيه ان كادو، ça coûte rien une tenue de football, ça coûte rien. ان غير فوتبول ماشي ان فري توني، اعطيه ان توني فيها نمره واعطيها ليه واعطيه الاخر، اعطيه لي با، اعطيه نيمبورت كوا باش يطلع بوزيتيف، باش يتشجع ويعقل عليك. حنا راه دوا جيري لي زونفون باسكو لي زونفون هما حنا لافونير، هما لافونير. Ce sont eux qui vont diriger le pays. On est en train de partir. C'est la dernière ou l'avant-dernière génération. Les jeunes,
خصنا نعطيهم ان بلاص بروبيس، نعطيهم واحد المكانه موجوده باش يسيروا لنا هذا البلد ونضاهيو حتى حنا نمشيو حتى حنا مع لي زوروبيان. كاين لا ديفيرونس ما بيننا وما بين لي زوروبيان؟ غير اوكين ديفيرونس. اللي عندنا في راسنا عندنا في راسهم. سي كاستيون الثقه في النفس، كاستيون دو مونتاليتي كي قلت لكم ليله. وقت ابراهيم السؤال الاخير، امتى نشوفوا نجم الشباب الفريق العريق في القسم الوطني الثاني او الاول؟ في الحقيقه بالنسبه لنا حنا خصنا نحاولوا الجهد اللي صعيب، نحاولوا اللعابه اللي عندنا هاد اللجان يبقاو في ليطوال. الا بقاو عندنا قريبا غتشوفهم غتشوف نجم الشباب، لان اغلبيه كيديروا سبور ايتيد، الاغلبيه عندنا اسماء كثيره مشات لاوروبا، مشاو لا سويس، مشاو البرتغال، مشاو لانجلتير، كاين اللي مشى لتركيا مؤخرا. الاغلبيه ما مشاوش لافريقيا الاغلبيه، والوحدين اللي هما ربما نظر القرب مشاو للفرق المجاوره، الرباط والدار البيضاء، وشي وحدين مؤخرا مشاو لوجده وبركان، مشاو المهم داروا الله يسهل عليهم. حنا نبغيو نشوفوهم في الرياضه، كانوا في الرياضه ما نشوفوهمش المستقبل ديالهم ضايع. حنا صانو في بليزير نشوفوا اللعابه اللي كانوا عندنا يلعبوا فرق كما كان النوع، المهم يلعب كره القدم سواء هو سواء بروفيسيونيل، المهم لو ميتي ديالو راه في كره القدم اللي كان كيحلم به يوصل ليه. وخص يعرف الفوتبولور ان الهوات سي ان ترومبلان، راه كانوا في الهوات راهم كيلعبوا في لي غران جوار اون اوروب. بلا ما نهضروا على المغرب، كانوا هوات راهم كيلعبوا دو غران كلوب اون اوروب. هنا الهوات سي ان ترومبلان، فرقه ديال الكارتيer سي ان ترومبلان فين كيتحفر فيها بنادم ويتقصح ويولي، ومن بعد راه كاين لي بروسبكتور كيشوفوا، وكاينه لا شونس عاوتاني. Dans la vie, il y a une chance, il faut savoir la provoquer. Il faut la créer, la chance. Pour provoquer et créer la chance, il faut continuer d'espérer, et continuer de travailler. Il ne faut pas s'arrêter de travailler. ما تقولش ما بقى ما يدار، هذيك ما بقى يدار ما كايناش، ولا ما هذه ماشي بلاد، هذيك راني قالتي راه ما كايناش. انت هو البلاد وانت هو كل شيء. البلاد بيك انت والاخر والاخر والاخر، حنا هما البلاد. حنا سي نو لونتيتي اللي كيفورمون لونتيتي دي بيي. دونك انا كنشجع الاباء يديو ولادهم يلعبوا اي رياضه، ولكن كره القدم كره اجتماعيه اللي كتجمع الانسانيه وكتجمع الاخويه وكتجمع الاصدقاء وكتبع الدراري على هذاك لو ستريس ولا هادشي. وكاع هادشي كنقولوا سي ني كو دي امبروفيزاسيون، راه سي با مون دومين. C'est pas moi. J'ai fait des études approfondies sur le football, sur la gestion de football en privé. J'ai eu المسائل ديالي، ce que je maîtrise راني كنهضر عليه. اما ce qui est technique je respecte la spécialité. اللي هو مدرب راه مدرب، اللي هو راه اداري راه اداري، اللي هو راه كل حاجه عندها اختصاص ديالها. انا ما عنديش الحق ندخل في لي تكنيسيان، وما عنديش الحق ندخل حتى في صحاب الاداره. انا جامبروفيز، جو كري سيغتان سيستيم من راسي بناء على الخبره ديالي، على الاكسبيريونس ديالي، مون باركور de vie dans diverses professions, dans diverses activités, mes recherches, parce qu'aujourd'hui c'est très facile de faire des recherches sur n'importe quel domaine et de performer, parce que ni le plaisir n'ignorant que celui qui prétend qu'il n'a plus rien à apprendre. On peut continuer à apprendre et à transmettre nos savoirs à nos enfants, parce que nos enfants c'est notre futur, c'est notre avenir. ابراهيم ما سخيناش من الحوار ديالك كما كان. حتى انا كنشكركم على هذه الزياره كنتمنوا انه ما يكونش اخر حوار معك. لا، احنا في خدمه الرياضه وفي خدمه الوطن وفي خدمه المغرب ديالنا الحبيب. وواحد القضيه، انا جي فيكي خارج المغرب، وخارج المغرب ملي كنت صغير كنقول نتمنى ندخل للمغرب ونعطي شي حاجه لبلادي ملي كنت صغير. دابا الحمد لله راني كندير شي حوايج ما كنتسنى حتى شي حاجه. اول حاجه انا ما باغي ندير لا رئيس جمعيه ولا رئيس فرقه وما باغي والو، انا باغي نبقى غير هكذا انسان حر، موسيقى، رياضه، ما عندي احزاب، ما باغي احزاب. وما بروبوزي بليزيور بارتي باش نكون من 94 هما لاصقيني باش نكون عضو برلماني او عضو، ما بغيتش. راه كيعرفوني الناس ديال الاحزاب اللي هما بروبوزاو لي، وعندي الشعبيه بلي كارتي اللي كنسكن، كيعرفوني الناس، كيعرفوا لا فالور ديالي. ولكن انا جو مي سوي با انتريسي باش نجيري لا بوليتيك ولا ريبريزونتي لي سيتويان، باسكو سي اون ميسيون تري ديفيسيل. لو فوتبول لا كنتصاحب مع دراري صغار، كنتصور مع دراري صغار، كنجري مع دراري صغار، فهمتي؟ اي لا ميوزيك اوسي، موسيقى حتى هي كنلعب مع دراري صغار، كنعلم دراري الصغار، كندير معاهم، كنحس براسي كنعطي واحد لابرونتيساج الدراري اللي هو كينفعهم في لافونير ديالهم. شكرا سي. مرحبا.